السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض طريقة سهلة جدا لتفريز الخضار. هتفرزي الخضار بتاعك بطريقة صحية جدا، وهيقعد معاكي محتفظ بقيمته الغذائية ولونه وطعمه من السنة للسنة. لما بتطلعيه تعمليه كأنك لسه جايباه طازة. النهاردة مع مرافق فاقول لكم اسهل الخطوات واهم التركات لتخزين الخضروات بتاعتنا. وطبعا كلنا عارفين ان احسن فصل نخزن فيه الخضار بتاعنا من السنة للسنة هو فصل الشتاء. ومن اهم حاجه في تخزين الخضار بتاعك ان الخضار بتاعك كله صابح جايباه طازه، ما فيهوش حاجه بايظه ولا حاجه بايته. هتاخدي نتيجه مضمونه جدا. زي ما احنا شايفين الخضار ما شاء الله يفتح النفس. غسلته كله وحضرته على التقطيع. ومعايا كمان 5 كيلو من البسله. هي عملنا كميه حلوه. البسله دلوقتي كلها ما شاء الله مليانه بسله سكري بلدي، وبترمي معاك كميه كويسه جدا من البسله، وفي نفس الوقت ما بتاخدش معاكي اي سوى اثناء الطبخ. وقطعت كل الخضار بتاعه وحضرته على التخزين على طول. وكل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. احنا في رجب، ربنا يجعلنا ايام بخير ان شاء الله، ورمضان خلاص على الابواب. واي حاجه دلوقتي هتفرزيها عندك في الفريزر هتوفر عليك وقت طويل قوي في رمضان، وهتوفر عليك مجهود كمان. انا هنا اول حاجه عملتها واول تركه ان انا حطيت حله مغليه على النار، وهنزل فيها بمعلقه من السكر ومعلقه من عصير الليمون. دي تعتبر المادة الحافظة اللي هحفظ بيها الأكل وحافظ بيها على لونه. وبعد كده هنزل بالخضار بتاعي كله في المية المغلية. أنا هنا هديله كده صدمة وتقلبتين كده، أتأكد إن المية المغلية وصلت لكل حباية من جوه ومن بره. لازم تتأكدي إن المية السخنة وصلت لقلبها قبل من بره. احنا مش هنسويها، احنا بس هنديها صدمة في المية السخنة كده نص دقيقة، وهنطلعها عشان تحافظ على لونها وطعمها. عشان لو مستوية بس من بره ومن جوه خضرة زي ما هي، اما تيجي تسويها ساعة الطبيخ هتلاقيها من جوه عاملة زي السفنجة. انما لما بتحافظي عليها وتخلي المية توصل لقلبها من بره ومن جوه بتيجي نتيجة. من بجيب عندي طبق كبير بحط فيه مية ساقعة بقطع من التلج. ودي برضك اهم تركة. المية المتلجة دي بتدي صدمة للخضار بتاعك، متخليهوش يغمق منك، بالعكس بيحتفظ بلونه جدا. وتقلبي الخضار بتاعك في المية المتلجة علشان السخونية تنزل منه. وده شكل الخضار بتاعنا بسم الله ما شاء الله، والله يفتح النفس. بص لونه عامل ازاي، تحسيها لسه خضرة زي ما هي، والبسلية من جوه مش مستوية زي ما وريتها لكم، بس واخد متدبلة بالمية. وهسيبه في المية المتلجة لحد لما تلاقيه ساقع معاكي جدا، وتمسكي الخضار تلاقيه متلج في ايدك. هصفيه في المصفى لحد ما تنزل منه كل المية. وبعد كده هجيب حتة من القطن، فوطة عندك قطن، اي حاجة قطن تصفي عليها الخضار بتاعك، وهنشره كله عليها بالطريقة دي. وطبيعي هو اصلا ساقع ومتلج من كتر مية التلج. وهسيبه عليها لحد لما ينشف خالص من اي مية جواه. انا عايزه احطه في الاكياس تبقى كل حبايه منفرده بنفسها، مفيش فيها نوع تلج ولا فيها اي حاجه. وده شكله ما شاء الله بعد ما سقع خلص ونشف معانا من اي ميه فيه، ما فيهاش نقطه ميه. بص الحبايه ماسكه نفسها ازاي، وما شاء الله شكلها اللهم بارك، حاجه كده ما شاء الله تفتح النفس. ما فيهاش ميه تماما، تقعد معاك كده طول السنه محتفظه بلونها وطعمها. صدقيني الطريقه دي احسن طريقه لتفريز اي خضار. اعتمديها وان شاء الله توكلي على الله وهتندمي، بالعكس هتشكريني ان شاء الله. بس طبقي نفس الخطوات بتاعتنا. بصوا الخضار عندنا شكله عامل ازاي، اللهم بارك يفتح النفس. وعملنا كميه كبيره ازاي من الخضار، وهنكيسه بقى في اكياس على حسب الكميه اللي انت عايزاها. تعبيه في اكياس، تعبيه في اطباق براحتك، الحاجه اللي تريحك حطي فيها. انا هنا بحب افرغ في الاكياس عشان ما تاخدش معايا مساحه في الفريزر. وبعد كده بفضي الكيس زي ما احنا شفناه كده، بنخرج منه كل الهواء وبنربطه. ودي طريقه اللي احنا كنا بنعملها. في طريقه تانية برضو انا بستخدم فيها وبفضلها طبعا، ان انا اقفل الكيس بالطريقه دي. ما بحبش الربطه دي بصراحه، انا بحب الكيس يبقى مفروض كده واخد راحته زي ما احنا شايفين. هوريكم انا عملتها كده ازاي. احنا هنجيب الخضار بتاعنا ونحطه في كيس ونفرج منه كل الهواء. اهم حاجه تفرغي الهواء من الكيس وتخليه مستريح كده، وتبططيه كده بحيث ما ياخدش معاكي مساحه في الفريزر. وبعد كده هجيب حته من القطن واحطها على طرف الكيفين وهنزل عليها بالمكوه. هتضغطي عليها ضغطه بسطرحه جايه كده لحد ما تلاقي الكيس لم معاكي بالشكل ده. ودي طريقه سهله جدا. طبعا لو عندك اكياس محكمه الغلق طبعا مش هتحتاجي الخطوه دي تعمليها. انا هنا بصراحه ما عنديش الكيس ديت، وما عنديش الجهاز كمان اللي بيقفل الاكياس، فبصراحه بستخدم الطريقه التقليديه اللي احنا بنعمل بيها ديت. انا هنا بجيب حته من القطن وممكن تستبدليها بورق فويل. انا بفضل حته القطن طبعا، وبنزل على الكيس بتاعي زي ما احنا شايفين عشان ما يتحرقش منك وما نزلش في المكوى. بتدي فوطه من تحت وبتحط عليها الكيس، وبعد كده حته قطن من فوق بعد ما تخرج كله منه كل الهواء، وتضغطي على هو الكيس بيلم نفسه بنفسه ازاي وبيتلحم في بعض من السخونيه. وبعد كده بتقصي الزيادات دي كلها بالمقص، تلاقي الكيس عندك شكله جميل وظريف، مش واخد معاكي اي مساحه من الفريزر وما بيقعش منه حاجه.
وفي نفس الوقت الخضار واخد مساحته وراحته جدا زي ما احنا شايفين كده. وبصراحة الحاجات دي هي حاجات بسيطة بس بتفرق معاكي جدا في التخزين، بتحافظ على الحاجة معاكي وتقعد معاكي وقت طويل جدا زي ما هي ميحصلهاش اي حاجة. ونيجي بقى يا بنات لاخر خطوة وهي اخر تركة وهي مهمة جدا برضو، مرحلة التجميد. عشان تجمدي الخضار بتاعك بالطريقة الصح ما ينفعش تحطيه كله فوق بعضه مضغوط، لازم يكون في مسافة ويكون الخضار مستريح. واهم حاجة درجة البرودة في الفريزر عندك تكون عالية. لما تحطي اي خضار في الفريزر تكوني هتفرزيه، لازم تكون درجة البرودة تبقى عالية. علي الفريزر بتاعك ويكون الحرارة البرودة كلها متوحدة في الفريزر، وترصي الخضار بتاعك وتسيبي فراغات علشان كل حباية يوصل لها درجة البرودة العالية. ودي الطريقة الصح عشان تلاقي نتيجة كويسة جدا في تفريز اي خضار. اتمنى يا رب تكون الطريقة عجبتكم وتعتمدوها وتدعوا لي دعوة حلوة، وكل سنة وكلكم طيبين.